Bon انا عند خونا قاده، قاده صاحبي، صاحبي من اليوم وليت صاحبي قاده، على بالك بها. صاي صاحبي. المهم قاده راه بيكم mouchoir ب 2000 هنا عند dépôt d'essence تاع سيتي جامع، هكا باش ما نصوروكش. انت قاده هكا ماكش بردان؟ راني بردان. على ما تلبس؟ او ما عنديش، انا نروح بقش مقطع نروح نقرا. عندك بوك ولا ما عندكش؟ لا ميت. صح. وهادو تقد تبيعهم كاع، هادو كي تبيعهم شحال تدي؟ 10000 هكا؟ 10000 فايدة. 10000. نروح نشريها خضرة لما. عندك خوتك صغار عليك؟ لا عندي اختي صغيرة عندها 8 سنين. صح. شوف غادي نعطيك سؤال تجاوب، نشري عليك هادو كاع وزيد تدي cadeau. صح. صاي؟ صح. ويتا. دروك. واه. صاي؟ صاي. يلا زين راك. صح. جاوب. واه. صح. دروك نديه. دروك. واه. المغرب شحال فيه من ركعة؟ المغرب فيه 4. لا المغرب ماشي العيشة. المغرب فيه 3. فيه 3. هيا راك ربحت. صح. هيا صبرت نعطيك cadeau. Cadeau تاعك. هذوك غادي تشادي دير، هادو ترفدهم تروح تريح. والله لا رحت. والله لا رحت للدار. والله لا رحت. ودفي روحك. صح. هيا روح هيا. يا درا المسوال ولا رايح. والله يا خوتي خطره خطره في ريفو سيد سموه قاده، هذا الاب تاعه عنده هدوم وملي توفى راه en face لل dépôt تاع سيتي جمال، يحط ليه papier mouchoir. والله تريا تحت تريا معاه هو rien ان شاء الله عنده façon parler تاع واحد vrai كبير. سيدي يخدم على امه وعلى اخته صغيرة عليه donc ويقرا. والله العظيم هاد الناس فيريفوهم هكا كي تفوتوا طش الواطه يفوتوا منا. والله خوتي خي واحد فيكم يقاري يعطيه غير 20 ولا 3 تاع ناس 4 تاع ناس، سيدي naviguer خضرته وصوالحه وكاع ويطلع لداره. والله لا الدنيا وما فيها. تفكروا هاد الناس خوتي برحمة الوالدين.